وهالارقام والحروف هي ما بتذكرك بشيء؟ مثل شو؟ اختي سعاد. عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. دريتوا شو صار بسعيد؟ درينا سيدي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. حرامي من جوات الحارة؟ لك من جواتها. مين بتقصد يعني؟ هات لشو؟ شو قصدك بشي؟ مين بده يكون يعني؟ إذا أبجاعور أعطاك عمره من سنتين. حلو، ومين كمان؟ شوفوا مين له سوابق سرقة بالماضي والتقط أكثر من مرة. أبو حاتم. إيه نعم أبو حاتم. زبط كلامك وعرفت مع مين عم تحكي ها؟ اوعك. أنا أبو حاتم. خرب شرفي إذا أبقى بالعراق، خرب شرفي. شعفة كلب مثل أبوكم بسب أمكم وساكتين، لك انتم ما ضل لخمة براسكم. كل الحق على هاللوحة اللي واقف قدامها. خالي نحن ما لنا ساكتين له. وليش مقاطع خالك وما عم تحكي معه؟ لأنه هو ضربني وقلعني من بيته وقت صارت المشكلة. طلعته من بيتك كمان؟ وما رضي حتى يسمعني. معلوم بدي اضربها، بدي اكسر راسها. جاي جاي شو بكون؟ أنا معبي عينك ولا؟ شو في؟ ولك سيد عصام مشان الله وين أبوك؟ مشان الله احكي لنا معك عصام، ما بيطلعوا من الحبس، حول على النظارة. إن شاء الله اليوم بات بالحبس. الله يخليك، الله يوفقك. مع السلامة. شو بحبوا يشربوا القبضايات؟ هات نفسين أرجيلة عجمي وكاستين شاي مثل وشها. حرك. هو قال لك جيب كاستين شاي مثل وشها؟ اي والله يا معلم، وانت بتعرفني منيح انا ما بحب اكذب. بسيطة مسلم بسيطة، الله يرضى عليك. جيب له كاستين شاي مثل وشها وزرع بدقني هالمرة. حمار ابو، لانه اكل مسمار مع الشعير. خذ امسك هدول خليهم معك. لشو هدول تاج راسي؟ مشان اشتري فيهم شعير لتاج راسي. لا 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 تشتري شعير للحمار، هدول بدي اياك انت ورايح على البيت تشتري شعير للحمار. خرب شرفي اذا ابقى بالعراق. الله يديم علينا الجمعة يا حق. امين يا رب العالمين. شو بعصام؟ ما بدنا نفرح بعصام ومعتز؟ اختي سعاد. ما بدنا نفرح اختي. لا اله الا الله. معتز ما راح جوزه قبل ما جوز عصام، وعصام ما راح جوزه قبل ما جوز معتز. الله يديم علينا الجمعة يا حق. امين يا رب العالمين. شو بعصام؟ ما بدنا نفرح بعصام ومعتز؟ الله يديم علينا الجمعة يا حق. لا اله الا الله. امين يا رب العالمين. ناصر معتز خدم جودة عقيد. شو ها؟ انت شو شايف؟ شايف حروف وارقام بالاجنبي. وهالارقام والحروف هي ما بتذكرك بشيء؟ مثل شو؟ اختي سعاد.